Danse، parodie، imitation، تحراش و humour. هادو كاع تشوفوهم معنا من الحد الخميس في حصتكم ساسافيندا على قنوات التلفزيون الجزائري.